بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إذا نرحب بكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين في الاهتزازات، واليوم إن شاء الله مع التمرين رقم 13 من المحور الثاني les oscillations libres non amorties. في هذا التمرين عندنا un cylindre de masse M de rayon R et de moment d'inertie GO. Donc ما كلها نحسبوها عطاوه لنا، ما كلها نحسبوها en fonction de MR au carré وكذا. هذا le cylindre est libre de rouler sans glisser, donc عندي la condition de roulement sans glissement, mais est retenu par deux ressorts de constante de raideur K1 et K2. Donc واحد من هذو K1 K2. Comme le montre la figure de 20. أول سؤال, trouver sa pulsation naturelle de vibration. Deuxième question, trouver la valeur de A qui maximise cette fréquence. إذن كي نقول la fréquence naturelle هي نفسها la fréquence propre. والعلاقة بين la fréquence propre et la pulsation propre هي أن أوميغا 0 تساوي 2P F0. دونك بمجرد أنك تحسب أوميغا 0 يفترض أنه عندك F0. إذا حنا باش نحسبوا أوميغا 0 حنا على بالنا بلي أوميغا 0 راح تساوي K0 en fonction de M0. دونك لازم نحسبوا l'énergie potentielle pour calculer K0 ولازم نحسبوا l'énergie cinétique pour calculer M0. نبداو بلينرجي cinétique du cylindre. Donc كالعادة 1/2 la masse du cylindre, la vitesse au carré d'un point P plus 1/2 le moment par rapport à un point P θ point au carré. الآن حنا نخيروا لو بوان اللي ندوه. حنا نشوفوا بلي عطاونا لو مومون d'inertie par rapport à O, ونلاحظوا بلي O هو لو centre de gravité, donc de préférence ندو P هو لو point O. الآن T تساوي 1/2 1 la vitesse تاع لو point O au carré plus 1/2 le moment d'inertie par rapport à O θ point au carré. الآن la vitesse du point O تساوي le déplacement du point O par rapport au temps, la dérivée du déplacement du point O par rapport au temps. Et comme عندي la condition de roulement sans glissement, la condition de roulement sans glissement تقول باللي le déplacement تاع le centre يساوي R θ. دونك هنا راح نديريفي R θ اللي تعطي لي R θ. دونك فاسيلمون دوكا نقدر نكتب لينرجي سينيتيك نتاعي T تساوي 1/2 1 في او كاري هي R au carré θ point au carré زائد 1/2 le moment d'inertie par rapport à O θ point au carré. دونك تقدر تخرج 1/2 en facteur، تخرج θ point en facteur، تبقى لك GO plus MR au carré. إخواني الكرام هذه اللي هي حنا نسموها M0 بعد نحتاجها. صح. الآن بقات لنا l'énergie potentielle. l'énergie potentielle U راح تساوي 1/2 K1 واش نسموها XA. هذا البوان نسموه A مثلا XA au carré زائد 1/2 K2. واحد فيهم راح يمتد يستطيل XA والاخر يتقلص ب XA. لو سيلندر كيدور يجبد روسو ويكومبريمي ويضغط على نابض. اذا هنا نديرو موان XA au carré ولا يتغير اي شيء لانه كاري راح يروح، انما برك باش ننبهكم عليها فقط. دوكا نقدروا نقولوا هي 1/2. دونك هنا يبقاو كيف كيف، نقدر نكتب K1 plus K2 XA au carré. الان لازم ليا نحسب XA واش يساوي. صح. XA حنا السيلندر كان هنا مثلا
ثم مادام رولمون سون غليسمون دونك عنده ان سيرتان ديبلاسمون، وهذا هو اكس او. ثم عندي لا روتاسيون، قلنا لو رولمون سون غليسمون فيه ترانسلاسيون بلوس روتاسيون، هما رياليتي يصيروا في نفس الوقت، لكن حنا باش ندرسوها نقسموها، نقولوا شغل صارت ترانسلاسيون ومن بعد صارت روتاسيون، هكذا تتعامل معها بسهوله، تحسب لا ترانسلاسيون وحدها وتزيد لها لا ترانسلاسيون. اذا النابض في الحقيقه واش استعطى هذه القيمه هذه زائد هذه القيمه، دونك هذه الاستطاله الكامله تاع النابض، صح. دونك هذه القيمه هذه شكون عندي المثلث هذا، شوفوا معايا هذا ا، وهنا واش نسموه اكس بوتي ا، وهنا تيتا، دونك راهو مقابل، راهو سينوس، دونك اكس بوتي ا يساوي ا سينوس تيتا ويساوي لي ا تيتا. اذا اكس ا هذا كامل اكس ا استطالة تاع النابض راح تساوي اكس او بلس اكس بوتيتا، هذه هي اكس ا. دوكا اكس او انا على بالي بلي هو ار تيتا، و اكس ا على بالي بلي هو ا تيتا، اكس بوتيتا قصدي. دونك اكس ا راح يساوي ار بلس ا فوا تيتا. دوكا نقدر نروح نعوض في الانرجي بوتونسيال تاعي، ان دومي ك 1 بلس ك 2 اكس ا او كاري هو ار بلس ا او كاري تيتا او كاري، وطبعا كالعادة هذا سموه ك زيرو. الآن يمكننا بكل سهولة حساب لا بولساسيون ناتورال ولا لا بولساسيون بروبر اللي هي لا راسين دو ك زيرو سور ام زيرو. دونك واش راح تساوي؟ راح تساوي ك 1 بلس ك 2 ار بلس ا او كاري على جي او بلس ام ار او كاري بلا راسي. وكذلك هذا يقدر يخرج من لا راسي لأنه راهو او كاري، دونك اوميغا زيرو تقدر نكتبها ار بلس ا لا راسين دو ك 1 بلس ك 2 sur جي او بلس ام ار او كاري. هذه هي لا بولساسيون بروبر، وتقدر تجيب لا فريكونس بروبر ولا لا فريكونس ناتورال هي 1 sur 2 بي اوميغا زيرو. صح. السؤال الثاني الآن المطلوب منا هو تروفي لا فالور دو ا كي ماكسيميز سات فريكونس. أول حاجة لازم نتفهموا، نروح لصفحة واحدة أخرى باش نخدم في الوسع. أول حاجة لازم نتفهموا إخواني الكرام بلي ا يقدر يدي قيمة بين الصفر والآر، إما لو روسور يكونوا هنا، إما يكونوا هنا، أو ما بينهما، ما يقدرش يفوت الآخر لو سيلندر. تقدر السؤال تقول لي يقدر يكون هنا، نقول لك نفس الشيء، هذه متناظرة، يعني لو روسور تحطه هنا أو تحطه بنفس البعد من تحت، العملية ما يتغير فيها والو، لأن لو ديبلاسمون راهو أو كاري اللي يولي بالموا يقتلو لو كاري. دونك ندرسو على نصف المجال، ا يقدر يكون بين المركز حتى لوريون، صح. و اوميغا تاعي زيرو راهي تساوي ار بلس ا ك 1 بلس ك 2 سور جي او بلس ام ار او كاري. وقت تكون اوميغا زيرو كبيرة كيكون هذا كبير، ار بلس ا لما تكون ا يساوي صفر يكون ار، لما تكون ا يساوي ار يكون 2 ار. دونك أكبر قيمة كل ما يزيد ا يزيد ار. علاش؟ لأنه ا عدد موجب، ا دائما أكبر من الصفر، دونك كل ما يزيد ا ار بلس ا تكبر، صح. إذا أكبر قيمة تاع ار بلس ا هي لما ا يساوي ار،
وبالتالي أكبر قيمة تاع لا بulsation بروبر. إذا لا فالور كي ماكسيميز لا فريكونس بروبر هي A إيتيغال R. لو كان تكون لي دو روسول كنحطوهم في هذه النقطة هذه هنايا راح نجيب تكون عندي فريكونس بروبر كبيرة، وكل ما نهبط تنقص حتى نوصل وين تكون عندي في لو سونتر. إذا هذا هو الحل تاع التمرين رقم 13. نتمنى أنه إن شاء الله تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله نكون نفعتكم. إلى فيديو آخر مع تمرين آخر، استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.